هاتي مو سخن. انت هاتي. يلا يا ميرو. ما حبيت. هاتي كمان. شو يا ماما؟ ما بدك فروج؟ شو بدك كباب؟ خد. ما قلت لك هاي كباب تقول لي لا. احمد مشي حالك بالفروج يا ماما؟ حبيتهم؟ صحتين. بابا راح جاب الجرجيرات بتوت امبارحة. نعم يا ماما. انا شو يا ماما؟ شو يا عمري؟ أنا خبز. كرسي يمكن برا. ايه دوقها شوف. دوقها. حط حط ماما بس ايوه يلا. مع المشاوي. طيب السلطة يا ماما. شو؟ ما عبيت؟ ما كثير. طيب مثل ما بدك. طيب السلطة جنب المشاوي عشان ما تاكلون هيك بس. طيب بدك توم على الفروج؟ يلا خلينا نجيب له. يلا. لا البندورة تعتبر من الفواكه، واغلب الناس تعتقد انها خضرة لما هي من الفواكه، من لما كنا بالابتدائي درسونا اياها بسوريا. هلا انا بعرفها من يعني خضرة، يعني هي ما أنا فاكهة، يعني مو انه والله مثل التفاح او يعني انا هيك ما بعتبرها من الفاكهة بصراحة. نعم بنقلها خضرة نحن، صح؟ اسمها خضرة. إذا فاكهة كان ليش بنحطها مع السلطة؟ لا هلا في سلطة فواكه ما دخل. ايه بس هي سلطة انه بس هي خضرة، أنا بالنسبة لي بعتبرها من الخضرة. ايه ماما. لا فواكه شو ماما؟ قسم لك الهي كباب؟ كذا يلا يلا. طيب الأكل قدامك وأنت ما بدك تاكلي، okay؟ ما في غير هذا الأكل. ماشي؟ إذا عم تدلعي شيء ثاني. نرجع لحديثنا. البندورة والله أنا نعم ما تركوا عم تتدلل. نعم. لا. شو بدك؟ شو بدك؟ يلا ماما، يلا حبيبي كذي. مين بده يطلع له عضلات؟ أنا. مين بده يطلع له عضلات هيك مثل بابا؟ أنا. يلا يا ماما يلا شوف خلصوا صحونكم، كلوا كلياتكم لشوف. يلا. ماما. نعم. شو؟ شفتي؟ والله العظيم عم تضحكي علي البنات. شو بك؟ شو الحركات هاي؟ يلا كلي، يلا ماما، يلا يلا حبيبي. على فكرة كمان ضحك. ماما. شو ماما؟ okay okay. مريم بتقول ماما باليوم لازم اكتبهم. ليه كمل؟ شاف بس تكبر. لا انت كنتي تقولي باليوم هلا قلتي لي ماما. حبايبي لا، بابا كان جايب الشوك كرمال يقطع على الاولاد البيض، لانه مو شفتوا كيف بينزل معي البيض، يعني بينزل القالب، فالاولاد بيتعذبوا بس بدهم يقطعوه مثلا بالخبز وهيك. فبابا طلعوا بابا شو طويل، جاب الشوكة وصار يقطع البيض كرمال الاولاد هيك يعني ياكلوا براحتهم، عرفتوا كيف؟ هيك. يلا ماما، واخيرا اكلت تقريب السيخ، اخيرا. ما بعرف اليوم كثير عم تتغنج على موضوع الاكل. يلا عمري. ايه شو؟ مين؟ حمام، قوم يلا تعال معي، قوم. مخلية ال comment ضحكني لانه انا ما عم بعرفه من شيء، بدك تسأله احرمه، ليش انا من شو حرمتهم انا؟ يعني في كذا شيء قدام الصبي، واجمالا يعني انا كبيرة، اذا بشوف كذا خيارات من قدامي فبضيع، فاعمل له ماما بدك هي، بدك هي، بدك هاد، بدك هديك، ما بده. يعني بدك تسأله احرمه، ليش انا من شو حرمتهم؟ والله العظيم ما بعرف ليش هيك بتوقفوا لي على الدارة وعلى الكلمة وعلى الحركة. يعني خذوا الحياة شوي relax، شوي relax، يعني عن جد شكون العادة طول. والله الموضوع عادي، يعني عم بسأله ايه انه عادي، يعني اذا قلت له ماما بدك هي وما بدك هي، انه هيك تكون عم بعربه. شوية هيك، ما ندقع امور جدا عادية وما لها داعي انه ندقق عليها بالاساس.